Les Glamour. عرفتي انايا j'ai des habitudes، ما عمرني ما استغنيت عليهم، واخا كنكون في شي اوتيل. باش كنكون مثلا في فرنسا هنا في اوتيل وكنجي ال supermarché، ما تنفهمش علاش كنجي ندخل ال supermarché. Bon، دابا انا في الدار، je venais pour faire les courses، ولكن ودائما كنقول واش انت Glamour حمقى، في لوطيل غادي تمشي لل supermarché؟ تنبقى ندور ندور ندور، تيعجبني اختي نشوف هاد ال produits ديالهم وداكشي. هما مجهدين، والله الا هما مجهدين، و les sauces و les trucs، وتنبقى تنتشهى، تنقول هادي كون كانت في المغرب. لا، في l'Espagne كنت كنسافر بالكراكر السكن تاعي تاع les bêtises تاع التخربيقات، les sauces وداكشي، انا كلشي كنجيبو من برا. نزيدها على نهاد اللي كتجيب تي de javel حتى هي. نبقى كاع هذا الفيديو هذا. Alors شنو جيت بغيت ناخذ؟ عرفتي دابا جيت هنايا اش كنقلب؟ كنقلب على l'huile ديال ال basilic. ها ال basilic اختي، ها l'huile ديال ال basilic. بغيت l'huile de basilic وبغيت l'huile de truffe. Je ديما نعرف supérette، petite supérette، mais فيه داكشي زوين. Alors les Glamour، وقعت لي واحد الطريفة دابا واعره. وصلت البلاصة فين كيبيعوا كاين دانونات وداك الخربيق، j'ai fait tomber un pot بحال ما هذا، d'accord، طاح. فطاح، فاش طاح جيت la caisse، parce que voilà فيه واحد شوية العراض والحشمه. Pourquoi؟ C'est pas normal. Vous avez bloqué votre caisse, ça marche pas. Non, non. J'ai pas mis de code, madame. Il refuse. Est-ce que votre carte Il marche, je viens de payer. Attendez. J'ai pas mis de code encore. صبروا. Parce que نادي ما عجبتش. Alors. Voilà. طيحت le yaourt. طيحت ليا. Moi je suis rentrée juste pour prendre واحد le saumon، واحد الفوكاتشا وهذاك الياغورت. هزيتو طاح لي من يدي، طاح بق طرطق. Normalement انا شنو خصني ندير؟ خاصني ندير بحال ما وقع والو ونضرب على الطمه ونزيد. وانا حيت فيا الفهامات الزايدة مشيت la caisse، قلت لها madame، j'ai fait tomber un yaourt par terre، يعني راه دروكا زعما راه كاين بزاف pour les enfants. هذا الشارفه العاقيسه المعقوس الايام اموت في قلبي. Ah bon؟ قلت لها oui madame. Oh là là، بدات تقمقم عليا. قلت لها vous préférez que je dis rien et je viens، je passe à la caisse et je passe à la caisse، je paye et je m'en vais et votre responsable passe ويشوف الياغورت تمايا parce que c'était dans un coin وتقفر علاش دبوك الكلب ولا. قلت لها je vous comprends pas، normalement mon comportement زعما مزيان. Oui, mais ça nous fait faire un travail en plus et appeler la femme de ménage. Je lui dis, mais madame, je suis désolée. Là, je regrette d'être honnête. يزيدو خلاتني الشارفه العاقصه المعقوسه ليا. قلت لها madame، je regrette d'être honnête. صافي مدام، قلت لها je regrette d'être honnête. La vérité، قلت لها fallait pas que je vienne vous voir pour vous dire راه طيحتي ياغورت. كلبه والله يا اختي، والله الا وشوفي والله ما كيحشموا. شتي des fois ما خصناش نكونوا بزاف gentils، واش فهمتي؟ والله راه هذا درس انا بالنسبة ليا، انا راه كنتعلم. Des fois انا مشيت وقلت لها voilà راه كاينه voilà، قلت لها، قالت لي je le paie parce que c'est de ma faute، كان في يدي نخلصو. حنا دوكا on parle pas d'argent، on parle de هي بالنسبة لها درت لها خدمة وزات التليفون وعيطات واحد الشارفه واحد العقيصه. ما كان عليا نسكت ونزيد ما نخرج كاع دروك لطوموبيلتي مغدده. Eh oui, on apprend. انا j'apprends tous les jours, tous les jours عندي درس من الدروس، tous les jours كنتعلم في هاد الحياه. حتى نتوما راه اكيد tous les jours غتكونوا كتعلموا في هاد الحياه. Mais انا هادي غنعاود لكم واحد القصه. فكروني فاش نكون في شي، كنا البنات في شي live، فكروني قولوا لي: سكينه، عاودي لينا القصة ديال الاعتراف بالغلط، ونوريكم هذيك القصة ديال الاعتراف بالغلط فين وصلتني. لهلا يعطيكم فين وصلتني. المهم اختي، والله ما تخسر لي نهاري ونهاري اليوم زين. شهرزاد مشات يا لاله لعند sa tante. OK، لا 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 اختي، انا les vacances تنقل عاد غادي يبداو. جاي اختي نجبد نضرب لك الماسك لوجهي. انا نجبد قفطاني وطانوني وصباطي وكبوطي، نجبد لبستي الكبيره. ايوا نعيش ليا عيشة الرفاهية. كان في الناس كان عيني مسلين بالناس كفير عندي انا اللي معاها هي تلاحي رحمة من ندير بها. خلي شعري bouclé على مستيناتي شتا تا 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 تا. ايوا المهم خليكم معايا وجلسوا على القرص. صورت لكم هو هذاك ما صورت. Just like this. Just like this.